السلام عليكم ومرحبا بكم من جديد معايا في القناة. نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير، ونلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال ان شاء الله. اليوم جيت نشارك معكم العرضة اللي دارت لنا صديقتي، الله يكثر خيرها والله يدوم اللمة ويدوم المحبة. عرضه دايزها الكلام هماويه. غادي نخليكم حتى لنهاية الفيديو باش تاخذوا بطبيعة الحال الافكار اللي في المستوى الرفيع. ما تنساوش واحد التعليق اللي زوين لانها غادي تقراه للتشجيع، ولا لا يخطيكم، وقناتي راها كبيرة غير بكم. غادي نقول لكم الى الملتقى ان شاء الله مع فيديو وفكره جديدة في امان الله.